او باكر هذا واحد يطلع ما ادري بعد. انا اللي مستعجب اعجب، لا والله صحيح الحكومة ليش ساكته؟ هذا اللي يدز فتنة. انا بسال سؤال، ماكو كم واحد الحين موجود بالداخليه يحولون الاسم سواء هني او شيء يوصل لهم حتى هذا يسمعونه. يا اخي انتم كل سنة تشوفون هالفتنه قاعد يصير، يوم عاشوراء فرحه، يوم عاشوراء ما ادري شنو، قضية كلها كذب وهرج واحاديث موضوعه، بس استفزاز للشيعه. اولا احنا نقول شيء احنا ما نستفز ابدا، صح؟ على قول الشاعر: اذا الكلب لم يؤذك غير نباحه فدعه الى يوم القيامة ينبحه. هذا بعد اذا نبح، اما اذا بتعض لا احنا نعرف شلون نرد، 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 لا احنا نعرف شلون نرد. تمام؟ هذا كلام كبير. فتوى واحدة تقلب الكويت عاليها أسفلها، فتوى واحدة تقلب الكويت عاليها أسفلها، فتوى واحدة تقلب الكويت عاليها أسفلها، تقلب الكويت عاليها أسفلها. تدرون ولا لا؟